جامعة كبيرة في سوريا؟ أنا أولاً خريجة معهد عالي فنون مسرحية من دمشق. الله عطيني الصبر. تمثيل وأنا عندي سنة تانية في المعهد. سوريا هنولع الدنيا في دمشق. والله ما رأيت أشجع منه قلباً ولا أفصح لساناً. انعش هذا الفتى وكبر ليكونن عجوبة عصره. من دمشق. في دمشق. من دمشق. في دمشق. دمشق. في دمشق.